عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم من جديد معنا في القناه ديالكم ايزي كونطا مع الاستاذ علاء الدين. اليوم ان شاء الله غادي نطرقوا لواحد الدرس جديد اللي هو لي بروفيزيون بور شارج. غنشوفوا لو كور ديالنا، نشوفوا لي زيكزارسيس بليزيو اكزارسيس باش يولي يبان لنا ساهل هذا التمرين هذا. فهو ما معقدش كيف ما كتصوروه، فهو بريسك في دو زيكريتور. خصنا نعرفوا كيفاش نديروا هذه كيفاش نديروا هذه. Alors c'est une écriture soit ديال l'annulation ou bien constatation, c'est les seuls اللي فيهم avec les comptes ديالنا اللي هما les dotations reprises. وان شاء الله غادي نشوفوا لو كور بلس بليزيور دي زيكزارسيس اللي هما سا ديبون نشوفوهم سو فورم دي تيكست سو فورم بالانس ايتترا. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا الدرس ديالنا اللي تربحوا فيه نقاط في 1 بوين و بيان 1 بوين دمي. مرحبا بكم، بقاو معنا تبعونا. فهنا في الكور ديالنا غادي نشوفوا شفنا ديجا لي بروفيزيون بور ريسك. هنا كنقول لكم بانكم تمشيو تشوفوا لي بروفيزيون بور ريسك تعاودوا اذا كان في الكور ديالو. سينون هنا غادي نشوفوا لي بروفيزيون بور شارج اللي هما ديفيرون على لي بروفيزيون بور ريسك. كيبقى لهم لا ميم اللي كنشوفوهم لي ميم كونت سوا دي دوتاسيون بيان ريبريز. الوغ كنقول لكم بانكم حاولوا تشوفوا لو دوزيام كور ديال لي بروفيزيون بور ريسك باش تستافدوا من النكته. هنا فلو كونت ديالنا كاين عندنا ان سول كونت اللي هو 1555 فهو كله ديورابل. الوغ لو كونت اللي هو كي سابيل بروفيزيون بور شارج. الوغ بروفيزيون بور شارج بي بي سي à répartir. À répartir اللي كنقسموا sur plusieurs exercices. L'exercice هما les années اللي كنقسموهم على plusieurs années. فهنا من le compte le nom ou bien le nom de compte l'intitulé de compte. من l'intitulé de compte كنقدر نعرف شكون هو les provisions pour charge. غادي نشوفوا plusieurs exercices ان شاء الله اللي غادي نشوفوهم soit sous forme des textes balance etc. نشوفوا plusieurs différents textes الا كان ان شاء الله. فهنا حاجه وحده اللي غنطرق عليها هو انه الاغلبيه كتحط هو سو فورم ديكسبلوطاسيون. كما قلت لكم عافاكم سيرو فيزيوني يعني لو كور ديال لو دوزيام كور ديال البروفيزيون بور ريسك اللي انا كنشرح فيه مزيان لي كونت ديال سي بي سي. سي بي سي يعني لي كونت دو برودوي اي دو شارج اللي هما لا كلاس 6. وهنا اللي بغيت نقول بان بروفيزيون بور شارج في كاع لي زيكزامان ناسيونو تحطوا ديكسبلوطاسيون، ولكن كاين اكزامان واحد اللي تحطوا يعني نون كورون. كنهضر على لو كونت 7595 او بيان لو كونت اللي هو 6595. فهنا نون كورون يعني سوا غادي تسمع نون كورون او بيان اكسبسيونيل. الوغ الا سمعتي نون كورون او بيان اكسبسيونيل فهنا غادي تعرف بانه راه كيهضروا على 75. ولا عرفتي بانه ما هضروش لك على شي حاجه كيقول لك لي ليكسبلوطاسيون او بيان كورون كنعرفوا بانه 71. فلا ميم شوز بالنسبه لي دوطاسيون. هنا بغيت ناكد عليها بان جميع الامتحانات كيتحطوا اكسبلوطاسيون يعني كنهضر على 7 1. عافاكم كنقولها لكم سيرو لو كور اللي هو مكتوب فيه 2 sur 2. الوغ 2 sur 2 ديال لو ريسك اي شارج وهنا غادي تلقاو نورمالمون انا ديجا هضر على هادو ما بغيتش نهضر عليهم بزاف. انا حديت غنهضر على لو كونت ديال لي شارج لان باش بور ايفيتي لا ريبيتيسيون بزاف. فهنا عافاكم بالنسبه هادو راه شارحهم مزيان. هنا غادي نشوفوا لي زيكزارسيس اللي غادي نهضر فيهم مزيان على الشارج. كنظن بانك الا مشيتي تتبعتي لو كور ديالنا اليوم ان شاء الله غادي تلقى راسك بانك عندك 1 بوين دمي سي غراتوي في هاد لي جور ديكزامان ان شاء الله. بقاو معنا ان شاء الله، مرحبا بكم. فهنا وجدت لكم deux exemples. Alors pour le premier exemple, la société effectuait au cours du mars 2019 des réparations. باش نزيد ناكد لكم بان هاد 1555 كيكون soit des réparations ou bien des travaux. غتقول لي عافاك كيما عطينا دي زيكزامبل. غنقول لكم باغ اكزومبل الا كان عندي مثلا انا اوبيتال كاونتربريز اوبيتال كلينيك وهاد لوبيتال فيه 50 شومبر 50 شومبر وانا بغيت ندخل ليه الكليماتيزاسيون. فالا بغيت نشري الكليما افيك لو تكنيسيان اي تو غادي توقع ليا مثلا غتقام عليا شاك شومبر ب 10000 درهم يعني مليون ديال السنتيم. فالا ضربتها في 50 غتقول لي وا عندك 50 شومبر يعني 50 مليون. بالنسبه للان كلينيك راه صعيب عليه باش يخلصها دان سول كو دقه واحده. فهنا هادشي علاش جات ا ريبارتير سور بليزيور اكزرسيس بحال بيني وبينكم كيديروا دارت نجمعها العام الاول نجمع شويه العام الثاني نجمع شويه العام الثالث باش نقدر انني نخلص هاد لا ريباراسيون او بيان لي طرافو دوموندي. A effectué au cours du mois de mars 2019 des réparations
qui ont coûté 68 500 dirhams. Elle avait constitué pour ce fait sur 3 exercices. فهنا نحاولوا اننا نسطروا على لي موكلي. عندي le montant 68 000. عندي normalement effectué au cours du mars 2019 avait été constitué pour ce fait sur 3 exercices. Alors les 3 exercices راهم باينين 2015, 2016, 2017. Des provisions, attention, hein. Alors des provisions de global de 60 000. فهنا déjà عندي plusieurs indices اللي انا غادي نجبدهم وهاد لي زانديس غنحاول نديرهم sous forme de schéma. Après نقدر ندير ليكريتور ديالي. فشوف اول ايطاب بانني انا جي سوليني لي مو كلي ديالي. دوزيام ايطاب نحاول نديرها sous forme de schéma. Et après عافاش ندوز ليكريتور اللي غتكون très simple هاد ليكريتور ان شاء الله. فهنا لو شيما ديالي هي هادي. Alors, عندي 3 exercices. Alors, on a 3 exercices. 1, 2, 3. Alors, l'exercice 1, l'exercice 2 et l'exercice 3. غتقول لي علاش درت الرابعه نقول لك علاش درت الرابعه. Alors, les exercices هما هادو. C'est 2015, 2016 et 2017. Alors, normalement, voilà, نقدروا هنايا on va changer les exercices. Alors نديرو 16 17 18 وانا غنقول لكم علاش لان هذا كان عندي ليكزارسيس في 2018 وانا بدلته 2019 باش يجيكم اديكوا ليكزامان ديالكم. فانا كيف ما قلنا نديرو 2016 alors 17 et 18. فهاد ليكزارسيس هذا اللي لاحظتوا هنايا بدا من عندنا 2016 17 18. فاول حاجه في هاد لي زيكزارسيس كنلقاهم يعني كونسيكوتيف يعني هما متابعين ما يمكنش نجي هنا ندير 2016 alors هنا ندير 2019 وهنا ندير مثلا 2022 c'est impossible. الا قالوا لي a commencer de la date 2016 automatiquement on aura 2016 qui compte 17 on aura 2017 qui compte 2018 automatiquement. alors هنا علاش درت هذا لان قال لك لا سوسيتي a effectué يعني a effectué دارت a effectué des travaux في 2019 يعني هنا شنو كان هنا كانوا لي travaux sont déjà effectués. يعني هنايا sont déjà هاد لي travaux sont déjà effectués يعني داروا في 2019 وحنا باش نقولوا حنا راه في ليكزارسيس ديالنا اللي هو ليكزارسيس alors 2019 اللي هو كيف ما غنقولوا حنا l'inventaire 2019. Elle avait constitué sur 3 exercices des provisions globales. Alors, global, les provisions qui là, en totalité 60 000. En totalité 60 000. Par contre, les travaux sont effectués qui ont coûté 68 500. أول حاجة هذا c'est un paiement. أول حاجة باش نعرفوا بأنه c'est un paiement. Le 68 000 c'est un paiement. Par contre, le 60 000 c'est une provision. Je vous dis les travaux qui sont effectués des réparations qui ont coûté 68 500. Qui ont coûté les 68 000. Par contre, elle avait constitué pour ce fait sur 3 exercices 2016, 17, 18 des provisions globales de 60 000. Les provisions qui ont coûté 60 000. فهنا الحاجه اللي غادي نقولوا هو ان شاك اكزرسيس كياخذ نفس القدر اللي خدو ليكزرسيس الاخر بحالاش يعني ملي كتقول لي 2016 كيكون كيساوي 2017 كيكون كيساوي 2018 فانا كنهضر حدي هنايا اللي انا عندي فيهم اللي هنا فين كنت كنجمع لي بروفيزيون. اما هاد لاني ما غنحسبهاش علاش لان هنا فين داروا لي طرافو باش ناكد لك لاني اللي كيكونوا داروا فيها لي طرافو ما كتدخلش مع لا بروفيزيون حيت هذاك هو العام اللي داروا فيه لي طرافو. اما لاني اللي كانوا قبل هما اللي كيكونوا مجموعين فيهم لي بروفيزيون وغادي نشوفوا هادشي في ليكزامبل 2 و 3 و 4 ايتترا. فانا غنقول لك شحال كل عام خدا ديال لي بروفيزيون غتقول لي عندي 60000 جو بو ديفيزي سور 3 اللي هي غتعطيني 20000 الوغ 20000 مالها شاك اني 20000 شاك اني الوغ هنا في هذا العام كان 20000 في هذا العام 20000 وفي هذا العام 20000 هي فاش غنجمعوهم الى جمعناهم بثلاثه اللي غيعطيوني اون بروفيزيون جلوبال ديال شحال دو 60000. فانا كنظن هنايا درت انا واحد الشيما ديالي اللي هي مزيان. حنا في اين انفونتير الوغ حنا لو جور دانفونتير ديالنا هو الفان ديكزارسيس يعني حنا هنايا هذا هو لو جور
d'inventaire, fin d'exercice. Alors, fin d'exercice, les travaux terreau. Les travaux sont effectués, terminés, sont déjà réparés. يعني أي حاجة اللي هي كتدل على أن les travaux sont achevés يعني terminés تموا العمل ديالهم صافي ما بقاش ont été rénovés يعني شي حاجة اللي كيقول لك بأن ديما لو باسي شي حاجة اللي درناها صافي سي فيني كتدل على أنها فيني فهنا كنقول بأنها c'est une annulation. أنا هنا نقول لك tout ce qui est terminé. Alors, on a des travaux terminés ou bien des réparations qui est terminées. Alors, on veut dire que c'est une annulation. بما انهم sont terminés c'est une annulation. alors هنا في الانيولاسيون قلنا كيما قلنا كاينين لي دو فهذه تحطات مره واحده من 2008 حتى ل 2020 يعني ما عمرك بقيت شتا سي غار ما كيعنيش ان اون فا ليكسكلو اننا نقولوا لا ما غتحطش تقدر تحط مي هنا بما انه ما ذكروش لينا شي حاجه نون كورون اكسبسيونيل فكيعني ليا بانها سي اون ريبريز. هنا غادي نجي لا ريبريز ديالي سي سامبل. الوغ غندير هذا بحال هكا كيف ما كنقول لكم عافاكم ما تنساوش هاد لي دو لين واخا يكونوا ديال الورقه ما تنساهمش. فهنا سي اون انولاسيون كيما قلت لكم راه كاينين سوا اون انولاسيون تقدر اونتر بارونتيز اشنو تكتب تقدر تكتب ريبريز وتقدر تكتب دوطاسيون الا كانت بالنسبه ليا كونستاتاسيون. فهنا كيف ما كنقولوا لا كلاس 7 توجور كتكون سي ان كونت كريدي. الوغ 7195 هنا reprise sur les provisions pour risques et charges. On a à condition une provision pour charges à répartir sur plusieurs exercices. فأنا تعلمت أنني نديرها بحال هكا à répartir sur plusieurs exercices اللي هي 1555 avec un montant هنا فين كيبقى واش أنا غنختار لو مونطون دو لا بروفيزيون ou bien le montant de la paiement مع العلم أنك كتقول لي أنت annulation d'une provision. بما انك انوليتي اون بروفيزيون يعني لو مونطون اللي غناخذ سي بروفيزيون الا كان لو بايمون فكيكون افيك دي شيك بانكير ايتترا فورنيسور كليون. فهنا غناخذوا لو مونطون ديالاش j'ai annulé 60 000. Alors هنا je vais annuler 60 000 tout simplement. toujours la date ما نساوهاش كيكون عليها لي بوين حتى هي فهي 31/12/2019. كنتمنى انكم ليكزامبل الاولاني تكون ديجا استوعبتوه مزيان. كنتمنى انكم تعاودوه اون فوا دو فوا pour bien comprendre ou bien apprendre le cours. غندوزو l'exemple 2 ان شاء الله اللي غادي تشوفوا معنا كيفاش غنخدموا بالانس. لا ميم ميثود عاوتاني غندير جو في schématiser le cours. après je vais passer à l'écriture au journal. اعزائي التلاميذ هنا غادي نشوفوا l'exemple 2 اللي هو sous forme d'une balance avant inventaire 2019. عندنا 1555 une provision pour charge à répartir sur plusieurs exercices. فانا غادي نذكر هنايا فسور كنكتب ليه سور بحال هكا بليزيور كنكتب بليزيور اكزرسيس وكندير الوغ سور. فانا اون بروفيزيون بور شارج سور بليزيور اكزرسيس بحال هكا كيفاش كنكتبها سور بليزيور اكزرسيس دان مونطون دو 40000. فهي في الكريدي توجور غتكون في الكريدي علاش لانها اون بروفيزيون سي اون بيرت. L'entreprise a constitué depuis l'année 2017. هذا c'est un mot clé اللي عندنا depuis l'année 2017. فهنا غادي نحاول اننا نرسم لاكس ديالي اللي هنايا ديال لو طون وهنا غادي نشوف اول اني depuis 2017 يعني on va commencer de l'année 2017. Pour charge à répartir pour charge en prévision d'une grosse réparation. هنا كنتوقع واحد une grosse réparation. Cette charge prévue pour l'année 2020. alors يعني les travaux Alors les travaux غادي يكونوا ان شاء الله حتى في 2020. فهنا غادي نكتب هنا فين غيكونوا لي travaux. Alors 2020 وكيف ما قلنا doit répartir sur 3 exercices consécutifs. واخا كون ما ذكروش لي هاد 3 مثلا قال لك répartir sur des exercices consécutifs فانا كيف ما قلت لكم فانا كنقول 2017 alors 2018 2019 et après 2019 il y a 2020. ففين ما كنمشي كنسالي قالوا لنا 2020 غيكونوا لي طرافو. الوغ لا بروفيزيون كلها اللي غتكون شادينا من 2017 18 حتى 2019. انا نحاول هنا نديرهم تقريبا مقسمين في نفس 2017 19 et 2017 18 19 après 2020 هنا فين غيكونوا لي طرافو ديالنا.
فكما قلت لكم الا كنا ديجا حنا درنا لي طرافو فانا كنعني بانها سي اون انيلاسيون. باغ كونطخ الا كنا باقيين وسط العام مثلا حنا الى انفونتير حنا نسوم لانفونتير 2019 فحنا في هذا الانفونتير 2019 اللي هو جا وسط لا بروفيزيون كنعرف بان راه في هذه الاعوام كتكون عندي اون كونستاتاسيون فهنا سيغ بان بما اني درت الخط ديالي بحال هكا ولقيت 2019 فاوتوماتيكمون هنا غنجي غندير سي اون كونستاتاسيون. alors soit غنكتب une constatation ou bien soit نقدر نكتب une dotation. هنا غيبقى لي لو مونطون. شوف بما انها كونستاتاسيون اوتوماتيكمون ما ذكروش ليا بانها نون كورون او بيان اكسبسيونيل اوتوماتيكمون نقدر نجي ندير une dotation d'exploitation aux provisions pour risques et charges وهنا غادي نكتب 1555 provisions pour charges à répartir sur plusieurs exercices. فهنا كنكون انني ساليت لو جورنال ديالي على الاقل انا ربحت واحد 0.5 بوان ديالي على قبل الجورنال. وحيت علاش كيكونوا بارفوا لي كالكول حتى هما كيتعطاو عليهم نص نقطه وكيكون لو جورنال افيك لي مونطون حتى هما كيتعطاو عليهم النقاط. فهنا كنحاول انني نربح الماكسيموم ديال لي بوان اللي هما دوني. فهنا كنبشرك من هنايا سواء مثلا درت لي كالكول درت 1 sur 2 خرج ليا 0.5 ونكتب لهم وي ايت ايغال 500 وجيت هنا كتبت 500 فهنا اوتوماتيكمون غادي نكون خديت الان بوان ديال الجورنال. غتقول لي علاش راه غلط. انا دابا انا غير درتها اكزومبل نقول لك علاش لانك عارفين بان لو كالكول هو خطا. فهنا نص نقطه مشات لك يعني خداوها ولكن بهذا الكالكول انت قدرتي دير ان جورنال فاوتوماتيكمون الجورنال كيتعتبر لك صحيح. يعني هنا كنكونوا بان صحيح لو جورنال ديالنا ما كاينش مشكل. يعني على الاقل نضمن ان النقاط ديالي ما عرفتش نحسب في هذا ولكن ما كنظنش غيكون عندنا مشاكل مع لي زيكزارسيس ديالنا ان شاء الله. فانا هنا واش ذكروا ليا ان مونطون لا ولكن في البالونس عطاوني لو مونطون ديال 40000. فهاد 40000 شوف سامبلومون بعقلك افون انفونتير واش هاد البالونس واش فيه 2019 قال لك افون 2019 لا. الوغ افون 2019 يلاه فيها حدها 2018 الوغ افون 2019 فهي حدها 2018 2019 ما داخلش. انا ما كنهضرش على 2020 علاش لان هنا فين داروا شنو هما لي طخاف يعني هذا كيبقى ابار. يعني كون كانت عندنا لاني 2020 فهنا اوتوماتيكمون غادي تكون عندي اون انيلاسيون ولكن بما انني انا كنهضر على هاد لي زاني فهي عندي شنو هي اون كونستاتاسيون. فهنا في البالونس ديالي دابا هنا كنهضر على لا بالونس. الوغ بما ان البالونس ديالي ما داخلش في 2019 لانه قال لك افون 2019 بما ان افون 2019 كيهضر لي على هادي وهادي شنو كان فيها لو مونطون ديال شحال ديال 40000. ف 40000 شحال كان فيها من اكزرسيس كان فيها 2017 عافاك الا تلفتي كنتمنى انك ترجع لا فيديو باش تفهم مزيان. عندي بالونس كتبوا لي افون 2019 فدير ان 2019 ما داخلش فدير بانه يلا في 2017 18 تقول لي وعلاش ما خدينا 16 و15 و13 ولا ما عرفت اشنو. نقول لك هنا قال لك ا كونستيتوي دوبوي 2017 ا كونستيتوي يعني بدينا كنسجلوا فيه ابتداء من 2017. هادشي علاش خديت 2017. فهنا شحال في الاكزرسيس قلتي لي 2 الا مشيت تقسمتها على جوج. علاش قلت لك قسمتها على جوج حيت قبل قلت لكم راه اللي كياخذوا 2017 كياخذوا 2018 كياخذوا 2019 يعني الجميع لي كالكول كيكونوا متساويين. الوغ هنا غتكون عندي 20000 حتى هنا غادي تكون عندي 20000 اوتوماتيكمون في 2019 شنو غادي تكون عندي حتى هي 20000 فهما كيكونوا كيتساواو. 40000 قسمتها على جوج عطاتني 20 في كل واحد وبما انني كنعرف بان توت لي زيكزارسيس كيكونوا اديكوا مع بعضياتهم يعني لا ميم شوز ايغال يعني 20 اللي عندي في 2017 هي اللي كتكون عندي في 2018 هي اللي غتكون عندي في 2019 دا مونطون دو 20000. وتقول لي علاش ما خديتيش 2020. نعاود نذكرك بان 2020 اللي كيديروا فيها لي طرافو ما كيكونش داخل فيها لو مونطون ديال لا بروفيزيون. الوغ في 2019 عندي اون كونستاتاسيون ديال شحال 20000. فهنا كيبقى ليا انني نجي نكتب 20000 كيف ما قلت لكم. غادي تشوفوا بانه اسهل درس كاين عندنا اللي غادي تربحوا فيه 1 بوان حتى 1 بوان اي دمي ولو عطوني فيه غير نص حتى هي محتاجها حتى انا.
فهنا كنظن اننا نكونوا سالينا الكور. درنا دو زيكزامبل ديالنا، بقاو معنا في لي زيكزارسيس اللي غادي نشوفوهم، اكزارسيس 1 2 3 و 4. فهادو سي جوست دي زيكزامبل، وهاد لي زيكزامبل خديتهم من دي زيكزام ناسيونال. ما عقلتش الصراحه هنا اكزام ناسيونال، مي انا عندي بليزيور اكزارسيس سو فورم دي هما دي زيكزام ناسيونال، ولكن انا درتهم سو فورم دي زيكزارسيس. فهنا ان شاء الله غادي تكون نهايه الحصه ديالنا. شكرا بزاف على التتبع ديالكم، بقاو معنا في لي زيكزارسيس الاخرين. الا عجباتك دير لايك، ما عجباتكش الحصه دير ديسلايك، فانت كتبقى حر. كنشكركم على الاتباع ديالكم، مع السلامه.